من المهمات الأساسية برضو للمتخصص في التسويق هي فكرة تسعير المنتجات أو الخدمات. إزاي تحط سعر مناسب للحاجة اللي أنت بتقدمها. والموضوع ده في الحقيقة يعني مش بسيط أبدا، لأنه داخل فيه عوامل كتير. المسألة أكبر من مجرد إن أنت مثلا تقول الحاجة دي أنا بشتريها ب10 وببيعها ب15، بتكلفني 100 فهبيعها ب120 وأكسب ال20 فرق. المسألة في الحقيقة معقدة ويعني أكبر من كده بكتير، لأن داخل فيها حاجات زي تسعير المنافسين مثلا. أنت مهما كان الربح اللي أنت حاطه لنفسك، المنافس بتاعك بيبيع حاجته بكام. داخل فيها عوامل زي العامل النفسي عند العميل. العميل عنده استعداد يدفع كام في البضاعة بتاعتك دي. خلي بالك ان في كل سعر في حد ادنى وحد اعلى. يعني لو المنتج بتاعك كان رخيص قوي قوي، ده هيوحي للعميل ان المنتج بتاعك مضروب. ولو كان غالي قوي، ده هيوحي للعميل ان المنتج بتاعك ده سعره مستحيل فوق الامكانية. ففي حتة في النص كده هي اللي انت لازم دايما تسعر فيها، طبعا بالنظر برضو لتسعير المنافسين بتوعك. كذلك مسألة التضخم والظروف الاقتصادية العامة بتأثر بشكل كبير جدا في التسعير. مسألة معدلات الفقر والبطالة وسعر العملة، يعني حاجات كتير قوي بتخش في موضوع التسعير ده. ولكن اللي لازم نتفق عليه ان هي من مهمات المتخصص في التسويق. المسألة دي مش مسألة سهلة، ومش اي حد يعرف يعملها.